وإذا الشمس كورت إذا الشمس كورت الشمس كورت وإذا النجوم وإذا انقدرت النجوم كدرت وإذا النجوم انقدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا الصحف نشرت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا وإذا الجحيم سعرت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبهم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو بالغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين وما تشاءون إلا أن يشاء الله أن يشاء الله رب العالمين दोबारा बढ़ गया। चलो जी सुनाओ, और कौन है? हाँ बताओ। حق من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا ज़ियाउद्दीन देख रहा, ज़ियाउद्दीन। ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى عليك القرآن لتشقى